هاي هادي اول محاوله. كنت لحت هاد الفيديو هادي شي شهرين ب l'anglais، كنريح مع الدراري المغاربة في ديسكورد، قالوا لي علاش ما تجربش ال concept بالعربيه؟ الدارجه، surtout في المغرب راه ما كاينش اللي ما كيتمشاش بحال هكا وجالس في كروسه وكيخرج من الدار. انا خارج نخلص الكرا، حط الشاك ديال الكرا في boîte aux lettres ونمشي نصيفط واحد اللعيبة في la poste. وقيلا ساكن هنايا في ميريكان هادي 21 عام وانا هنايا، ولكن بنادم كيسمعني كنهضر بالدارجة كيستغرب، كيقول لي كيفاش بقيتي شاد الدارجة بحال هكا، حيت انا ساكن هنايا غا بوحدي، ما ساكن معايا حتى واحد. عندي خوتي ساكنين معايا هنا في ميريكان، ولكن ماشي معايا هنا. عاقل تيسما ما حطيتش الشاك ديال الكرا، نزلت هنايا لهاد الحانوت اللي في ال coin، عاد ضربت الدورة رجعت. ما عليناش، كنت كنقول عندي معايا خوتي هنايا في ميريكان، ولكن حتى واحد ما ساكن معايا، ساكن انا بوحدي هنايا في نيويورك. جيت لنيويورك على يتر هاد القضية هادي، باش نسكن بوحدي وكروسة كهربائية هكاك، عندي فهمتي الحياة ما محتاج حتى شي واحد، كنقضي كلشي بيدي. هاد القضية هادي راه ما كايناش في المغرب. في المغرب راه كيسولني بنادم علاش ما تدخلش المغرب، دخل نحصلها في المطار. ها في المطار ما كاينش ramp باش تنزل وعاد تعيط للطوموبيل اللي غتهز الكروسة راه ماشي ساهل. ها كيقولها بنادم ما كيفكرش في هادشي. هنايا في ميريكان وكنت ساكن في كاليفورنيا ما كانتش هاد accessibility، ما كنتش كنخرج من الدار. كاليفورنيا الا ما عندكش الطوموبيل راه ما تقدرش تمشي حتى بلاصة. عاد اللي ما عندكش خلفه، اللي ما عندكش رجليك ما خدامينش، راه صافي تبقى حاصل في الدار. كنت حاصل في الدار انا شي 3 سنين ولا 4 سنين وانا حاصل في الدار، ما كنتحركش كاع. هنايا في نيويورك بروكلين كنخرج كنقضي كلشي بهاد الكروسة، كنمشي فين ما بغيت وما كاينش danger، ما كاينش فهمتي، ما كنحصل حتى شي بلاصة. كاين الطروطوار ندوز، كاين ديما كاين l'accès للكروسة، الكروسة ديما عندها فين تدوز. هاد اللعبة هادي راه ما كايناش في مدن اخرين، ما كايناش راه حتى هنايا في ميريكان كنت كنقول راه كنت كنحصل، mais هنايا باخر. جابتنا الوالدة الله يرحمها الميريكان في 2003، طلعت ليها القرعة في 2002 وقالوا ليها دي معاك راجلك وكاع ولادك اللي عندهم قل من 21 عام. كانت عندي 20 عام انا في ديك الوقيته. جابتنا في 2003، توفات مشات عند الله في 2007. الوالد دخل المغرب في 2008. صافي من ديك الساعة وحنايا ساكنين يتامى هنايا في ميريكان. 16 عام هادي وانا مريض بهذا المرض. راه من بعد ما توفات هي راه جاني ال diagnosis. حتى من بعد نهضر شوية على هذا المرض. Time to play some music. Was it the glow in your eyes for me? هاد ال parc هذا راه حدا الدار، كنت كنجي لهنايا كل نهار، كنهبط نشوف الغروب الشمس مع البحر. ها المنظر normalement بحال هكا يكون في الغروب ديال الشمس. داك النهار كان الغيام، ولكن ملي كنت كنجي هنايا في الصيف كان المنظر زوين بزاف. كنتلقى مزيكا في ودنيا ولا شي audio book، ما كاين غير relaxation. مرحبا بكم في هذه القناة. غنبدا نلوح فيديوهات، وحدة ولا جوج فيديوهات في السيمانة minimum، على ما نترخص هنايا في نيويورك ونشوف التوقيت ديالي. هاد.